مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم طريقة تحويل الصور او الوثائق الى PDF بطريقة سهلة جدا. تابعوا مع الشرح في هذا الفيديو. اول حاجة كندخلوا لجوجل كروم، من بعد كنفتحوا نافذة ديال جوجل، من بعد كنجيو لمربع البحث وكنكتبوا I love PDF. الموقع سميتو I love PDF، غير كتكتبوا I love كيبان معكم في الاختيارات I love PDF كما كتشوفوا في الشرح الموضح امامكم. من بعد كتضغطوا على الموقع الاول اللي هو I love PDF، ال logo ديالو هو هذا، وهذا هو الموقع باش غادي نحولوا الصور والوثائق ال PDF. الموقع سهل الاستعمال، ولكن قبل ما نبداو في الشرح ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ودابا غادي نرجعوا للشرح. كما كتشوفوا الموقع هو هذا، موقع سهل وبسيط الاستخدام، كيبان باللغة العربية عندي هنايا، غادي نحولوا اللغة الفرنسية باش يبانوا المصطلحات دقيقين. كما قلت لكم هذا الموقع زوين بزاف بالنسبة للطلبة والرجال ونساء التعليم واي واحد بصفة عامة. يمكن لكم تحولوا ال PDF لل Word او ال Word ال PDF او ال PDF ل PowerPoint او ال PDF ال Excel، يعني اي حاجة بغيتوها كتلقاوها في هذا الموقع، ال Word ال PDF ولا العكس، وال Excel تحولوا كذلك ال PDF. ولكن هنايا عندي لتحت كاين اما تحول ال PDF ل JPG، وكاين تحول JPG ل PDF، يعني تحول الصورة او الوثائق اللي عندكم في الهاتف غادي تحولوها لل PDF. انا هذه هي اللي غادي نشرح لكم في هذا الفيديو هذا. غادي نضغط عليها باش نحول الصورة لل PDF. كما كيطلب لكم حدد الصورة JPG، غادي تضغط على هذا الاطار بالاحمر وغادي تختار الصورة، اما غادي يبان معك هاد الواجهة اولا كتضغط على ديك الصور اللي الفوق وكتختار ال dossier اللي فيه ديك الصورة اللي بغيتي انت تحولها ل PDF. انا غادي نختار الصورة من الفيسبوك على سبيل المثال باش نشرح لكم فقط. غادي نضغط على هاد الصورة، من بعد كتبان في هاد الاطار، وهنا لتحت كيقول لك convert en PDF، يعني كتضغط على هاد الاطار بالاحمر اللي لتحت، وبهاد الطريقة غتكونوا حولتوها ل PDF. هنا كيقول لكم télécharger le PDF او قم بتنزيل الملف. من بعد كتضغط على قم بتنزيل الملف وكيتحمل معكم الملف PDF. وإلا بان معكم هاد الاشعار كديروا غير télécharger، يعني كتيليشارجيو المرة الثانية. من بعد كيبان معكم جوجل درايف، كتضغطوا على جوجل درايف باش تقراو ال PDF ديالكم بهاد الطريقة اللي كتشوفوه في الفيديو. وهنا كتجيو كتضغطوا على ثلاثة ديال النقيطات اللي كاينين الفوق باش ديروا télécharger لهاد PDF باش يبان معكم في mes fichiers. من بعد ما كنديروا télécharger ال PDF ديالنا غادي نرجعوا ل mes fichiers وغادي نشوفوا واش كاين تما. غادي نخرج من هذا الموقع وغادي نمشي ل mes fichiers ديال الهاتف وغادي نضغط على téléchargement، وهنا غادي نلقاو ال PDF ديالنا تحمل على هذا الشكل هذا. يمكن لينا نصيفطوه في واتساب ميسنجر او لا نديرو ليه يعني نامبريميو مثلا الا بغينا على شكل وثيقة يعني ورقة. وهادشي اللي كان في هذا الفيديو، بغيت فقط نشرح لكم هذا الموقع حيت زوين بزاف وسهل الاستخدام وبزاف ديال الناس كيستخدموه سواء الطلبة او رجال ونساء التعليم، حيت كيوفر عليكم بزاف ديال الجهد. يعني مثلا تحولوا الورقة ل PDF او لا العكس، او لا Excel PDF، او لا ال Word ال PDF، او لا ال Excel ال PowerPoint. يعني عندكم بزاف ديال الاختيارات وكاين بزاف ديال الاختيارات انا ما شفتهمش. وهادشي اللي كان في هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح اللي درت لكم. الى عجبكم المحتوى اللي كنقدم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد.